السلام عليكم كاع حبابنا وكاع les amis تاوعنا وكاع les fans وكاع متتبعي la chaîne YouTube شاب طيب. نقول لكم بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة، ألف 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 شكر. c'est grâce à vous اليوتيوب عطاتنا الميدالية الفضية. et merci beaucoup YouTube، merci beaucoup YouTube، merci beaucoup YouTube. العقوبة إن شاء الله الميدالية الذهبية وحوايج كبار إن شاء الله. c'est grâce à vous، بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة. ابقاو abonnez معنا sur ma chaîne YouTube شاب طيب officiel. dédicace اسماعيل خونا، نقول لك بارك الله فيك، c'est grâce à toi ثاني عاوتنا بزاف بزاف.